الكاز. ركزوا زين عليه. اكو لون، هذا اللون الازرق، باعوا، هذا اللون شنو هو؟ ازرق، وهذا اللون الاصفر. اللون الاصفر هو لاعب الارتكاز، واللون الازرق هم لاعبين الوسط. هذا ايش راح يكون؟ هذا راح يكون واجباته الهجومية مو مثل ذولا، تختلف، راح يكون واجباته الدفاعية اكثر. ركز وياي، انتبه حبيبي. هذا اللاعب راح يكون واجباته الدفاعية يغطي على المن؟ اول شيء يغطي على من؟ على لاعبين الوسط، يساندهم، ويساند من؟ يساند من الظهير اليمين والظهير اليسار، وبنفس الوقت يقدر ينزل يستلم ويساند من هو؟ قلب الدفاع. okay؟ فهسه هاي المساحة لاعب ارتكاز، كابتن، انا اقدر اصعد؟ تقدر تصعد، بس لكن لازم واحد يعوض مكانه. شوفوا، اكو حاله، هذا يصير حلقة تدوير. اذا هذا صعد، اذا هذا هنا راح، هذا اللاعب هنا أنا اجي، هذا وين يجي؟ مكانه. هذا من يجي؟ هذا وين يجي؟ هنا. هذه المساحة ما تفرغ، تبقى مشغولة. اذا هذا نزل هنا صار عندنا فراغ بهاي المساحة. فهسه انا كلاعب وسط لازم اعرف المساحة مالتي. هسه انا هذا المربع من خط ال 18 لحد فوق خط ال 18 مالتنا. هذا ال 18 مالتنا، خط ال 18 مالتنا، انا فوق شوي، فوق شنو اقدر استلم هذول الاثنين المهاجمين. واجباتكم هجوميه، تضغطون وتساندون المهاجمين، وانتم حلقة الوصل ما بين منو؟ الدفاع والهجوم. okay؟ هنا شغلك هجومي. okay؟ هذا شغله دفاعي، يساندك ويساند من الظهير يمين ويسار. واجباته تكون دفاعية اكثر من هجومية.